اريبيا انبوكسينج، اهلا فيكم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم بدي احكيكم عن برودكت، يعني شو بدي لكم، كلنا صايره معنا كذا مره، بنكون بالسياره، بنكون اما بالعجقه اما ماشيين على الطريق وبدنا نعطي مسج للشخص اللي ورانا، اما بدنا نفسر له انه في اشغال حيش تزمر، اما بدنا نقول له يوطي الضوء العالي لانه زعجنا، اما شفنا وحده مهضومه بدنا نبعث لها بوسه، اما واحد مهضوم بدنا نبعث له بوسه اذا بنت عم بتسوق، اما مثل ما بدكم. بس انه دائما بيكون عندنا هالمشكله وين بدنا نقدر، يعني انا بتصير معي كتير، بدي ابعث شي مسج للسياره اللي وراي. بقى اليوم مع هالاختراع المهضوم كتير اللي هلا حاعرض لكم اياه بتحل كل هالمشاكل. قبل ما بلش خليني اشكركم لانه عم تحضروا الحلقه، وذكركم انه اذا بعد ما عملتوا سبسكرايب بليز سبسكرايب. بتلاقوا هلا طول الحلقه وجهي بيكون موجود هون على جنب، هون شي مطرح، وفيكم تكبسوا عليه وتعملوا سبسكرايب، وفي السبسكرايب بutton اكيد. وما تنسوا نحن دائما موجودين على الفيسبوك، تويتر والانستغرام. فولو اس واعملوا شير مع اصحابكم. خلينا نبلش دغري هلا بلا ما نتاخر. اعرفكم على برودكت اللي اسمه الكار وينك. بشير، لا لا، هيدي مش الكاروينج، هيدي كريبتو، هيدي بسنتي كريبتو. بونجور حياتي. يلا هلا شفتوا تعرفناكم على كريبتو. في كريبتو هالمرة احمد معروف بشير. وخلونا هلا واخيرا هذا هو البرودكت نحكيكم على الكار وينك. كار وينك، لكن مثل ما قلت فيري نايس انفنشن، اختراع فظيع فظيع كتير مهضوم، بيخلينا نحكي مع السيارة اللي ورانا تنبعت كذا نوع مسجات. خلينا دغري نبلش نفتح العلبة ونشوف كيف هيدا بيمشي وشو قصته. لكن حنقص هون قبل ما افتح العلبه خلينا نشوف شويه تكنيكال ديتيلز. هون بنقول عندنا كار وينك اب، يعني كله بيتشغل مع ابلكيشن اكيد. فويس كنترول، يعني اذا عم نسوق ما ضروري حتى نقبض على التليفون، فينا نقول له نحكي معه نقول له هي كار وينك واعمل المسج اللي بدنا نبعته. سولار تشارجينج اللي هو كتير مهم لانه هيدي بتنحط بتتلزق من جوا. هلا بنشوف كيف على ازاز السياره، يعني فيها كمان سولار تشارجر. يعني نحن كلنا عايشين ببلاد وين دائما عندنا شمس، ما بحياتنا بنعوز نشيلها تنرجع نشرجها، يعني بنحطها وبننسيها. وايموجي كرييتر، يعني هلا بيجي مع الابلكيشن، هلا بنشوف كذا مسج فينا نبعتهم، بس كمان فينا نفوت على الويب ابلكيشن تبعهم ونخترع اللي بدنا اياهم. هلا كل واحد واختراعه، اللي معقول نبعت المساج للشخص اللي ورانا بالسيارة. بعرف انه انا اكيد حاخترع كم واحد لانه مهضومين. هلا خلينا نشوف نفتح العلبة. والله لكن فيري نايس. بيذكرني بيذكرني بستار وورز، ما بعرف ليه. خليني افرجيكم. عنا شوي هي مسكرة. تنحطها على جنب نشوف بالاول مثل العاده شو بيجي جوات العلبه. لكن كويك ستارت جايد، تكنيكال سبيسيفيكيشنز، وهون عنا هيدي بروبلي تنلزقها بالسياره. هلا بنشوف. هي خلصت العلبه. علبه حلوه، يعني انا بخليها برجع بنضب قصص فيها مهضومه. خلينا نشيلها. وهون عنا تشارجر، ستيكر حلو، وكيس تا ننقلها، وهيدي الكحول تا ننظف الازاز قبل ما نلزقها. لكن خلينا نشوف هون open and close. اوكي، لكن نشيل هيدي. نشوف كيف تنفتح. اوكي، يعني فينا نشوف هيدي بتتلزق هيدي على السيارة، وهون بيجوا المساجات. خلينا
لكن خلينا نشوف كويك ستارت جايد. اوكي، كيف نفتحها، كيف نلزقها، وكيف وبدنا ننزل الابلكيشن. لكن انا منزل الابلكيشن قبل بوقت، لكن هلا بنفرجيه لبشير. وهلا حندورها، كبسنا على الزر بنضويها بنشوف بيفتحوا عيونها، بتضحك لنا وبتقلنا هاي. انه هلا بنشوف انه على التليفون صار في كونكشن. لكن خلينا نشوف شو على الابلكيشن بتعطينا. هاي ليفل البطارية هون 90%. settings فينا نعمل account، فينا نعمل editing، adjust brightness. وهون عنا الايموجيز اللي بيعطونا اياهم هن اللي هن ترافيك جام، كراش، ضوي الضوء، طفي الضوء، وكم وحده زياده. هول اللي بيجوا جوات الابلكيشن. اكيد مثل قلت فينا نحن نعمل اللي بدنا اياهم على الويب ابلكيشن. واحد بيفوت وبيرجع بينزلهم على الابلكيشن. عنا هابي بلوينج كيس، سوري، ثانك يو. يعني خلينا نشوف اذا بعتنا لها ثانك يو بيبعت لها ثانك يو. يعني اذا حدا قطعنا بدنا نقول ميرسي لحدا بنشوف بيقلنا ثانكس. اذا شفنا حدا مهضوم بدنا نعطيه بوسه بنكبس له هيدي طق بنشوف بيبعت البوسه. اذا واحد عم بيزمر وبدنا نقول له يا خيي في اشغال، في شي شغله، في شي مشكله، في حادث لا سمح الله، بنكبس هيدي بيبعت له، بيفهم دغري انه وبيقول له انه في كراش اهيد، يعني انتبه في حادث وهيك كذا. يعني فظيعه، يعني مش معقول انه كذا كذا مسج فينا نبعت. فينا كمان نبعت فويس كنترول. يعني خلينا نشوفها. بقول له انا هي كار وينك، بدي اقول له هابي نيو يير، صوب على راس السنه قاعدين عم نغزل بالسياره، بيبعت هابي نيو يير هلا 2020 بس انه للي ورا. يعني عن جد اخوات. وما بننسى انه مع السولار تشارجينج، يعني هيدي دائما حتشرج. نحن وعم نمشي وقت السياره بتكون بالشمس ببلادنا بنعرف انه عندنا كتير شمس نشكر الله، بقى ايام فوق عن اللزوم. بقى مع هيدي ما بحياتنا يعني حتى بالسياره وبننسيها. يعني قد ايه مهضومه نحن وعلى الطريق. خوات شو بدي لكم خوات. لكن هلا ما زال شفنا كيف تمشي. خلينا نروح نجربها نركبها على السياره نشوف كيف بتبين من السائق اللي ورا، واذا انا قاعد وعم بشغلها اذا بتزعج اما لا. لكن خلينا نروح ناخد رود تريب سوا تنجرب الكار وينك. مشوا معنا. لكن صرنا برا هلا حفرجيكم كيف حركبوا على ازاز السياره ونجرب نعمل تيست. لكن بالاول حنستعمل هيدا الالكوهول الصغير اللي عطونا اياه تنظف الازاز بس تنتاكد انه بيلقط مزبوط. مثل ما قلت كتير براكتيكال انه بيعطونا اياه هيدي. نحن بدنا نحطه نسنتره تقريبا مزبوط بالنص. بعدين ناخد الكار وينك. فتحنا هيدي الكبسه اللي شايفينها برا، وهون هيدي علت شوي حنجي لكن ومنحطها مطرح ما نظفنا، بنكبسها شوي وبنستعمل هاي الكبسه تنثبتها بمحلها وخلصت ركبت. خلينا نجربها تنشوف كيف تمشي بالنهار، وبعد شوي نرجع بنفرجيكم كم شوتس منا بالليل. لكن هلا ركبناها نحن بالنهار، حنجربها شوي كم نشوف دغري كيف بتبين. يعني هون هيدي بعت اذا واحد بده يبعت انه انتبهوا في بوليس على طريقكم، بيقول له بوليس اهيد. اما كمان نفرجيكم انه اذا بدي فويس كنترول هي كار وينك جود ويذر. يعني هون عم نقول شو مشمسه حلوه استعملناها فويس كنترول بلا ما حتى ما نتقرا. لكن حنرجع نعمل كم تيست عشيه وبعدين نرجع بنشوفكم بالاستوديو. هلا صار الليل وعتمت الدنيا، بقى حنرجع نفرجيكم. وشفتوا طلعت بالسياره ارجع فرجيكم انه كيف بنشغله بالليل نحن وعم نسوق للكاروينك. بقى قبل ما اقلع هون بقلع السياره، بقلع انا الكاروينك وبحطه هون وبقلع
وحسب بدي استعمل الفويس كنترول، بقى بكبس فويس كنترول وبنخليه على فويس كنترول. هلا خلينا نقول انه ماشي على الطريق وبدي اقول لواحد وراي يزعجني، بدي اقول له يوطي الضوء العالي، بقى بنعمل هي كار وينك، تيرن اوف هاي بيم، وهون دغري بعت المساج لورا انه عمل معروف في الضوء العالي. طفى الضوء العالي معنا، بنقول له بدنا نقول له ميرسي، بدنا نحن عم نمشي يعني ما بنبقى شيء، بنقول له هي كار وينك، ثانك يو. هلا شغلنا ثانك يو تنقول له ميرسي. هلا كمان غير احتمال مثل ما قلنا هذا اللي بيعجبني اكثر شيء، حسب ماشي انا بالنهار اما شو ما كان في حدا مهضوم وراي بدي ابعث له بوصيه، بقول له كمان بلا بكل امانه يعني بلا ما نشيل عيننا على الطريق، بنقول له هي كار وينك، blowing kisses، وبعت التبويس لبرا. على كل حال هلا فرجيناكم كيف يشتغل بالنهار وبالليل نحن وبالسياره بكل امانه على الفويس، اما اذا صافين اكيد نحن فينا نستعمل التليفون اصابعنا. وخلينا نرجع نشوفكم هلا للتقييم بالاستوديو. رجعنا ومبسوطين كتير من التيست. شفتوا الكار وينك بيقول لكم هابي. رجعنا من التيست لكن شفتوا كل شيء كيف بيمشي هيدا هلا لكن خليني اعطيكم رايي وتقييمي، يعني كلكم صرتوا معودين هلا بفقره تقييم خليل. لكن تقييماتي بالتصميم حاعطيها، وينك يا تصميم، هون بالتصميم حاعطيها 8 على 10، لانه والله حلوه كتير. الديزاين تبعها كتير انا عجبني كتير، يعني ك بنشوفه انه الماتيريالز مستعملين حلوين، مفكرين بكل شيء. سولار تشارجنج هيدي بحبها كتير، مفكرين بكل شيء بالعلبه، يعني عاطينا كل شيء تنحضر تنحطها على ازاز. يعني وانا بتذكرني شوي الديث ستار تبع ستار وورز وقتها بنسكرها. بقى انا ملاقيها كتير مهضومه، بقى بعطيها 8 على 10. بسهولة الاستعمال بدي اعطيها وينك هون، بسهولة الاستعمال بدي اعطيها 7 على 10، لانه استعمالها هين كتير. بنعمل لها الكونكشن مرة بلوتوث منلزقها، وبعدين التليفون دغري يعني كله موجود على الابليكيشن، وفي حتى فويس كنترول، يعني ما عايزين حتى نستعمل ايدينا. بس عم بعطيها 7 على 10 لانه يا ريت كنا نقدر نعمل الاديتنج تبع المسج اللي بدنا نبعثهم نحن دغري على الابليكيشن. لليوم لازم نفوت على الويب ابليكيشن تبعهم تنعمل الاديتنج. ان شاء الله بكره يعملوا ابديت، اكيد برايي يعني اذا عم بيسمعونا يعملوا ابديت على الابليكيشن ونقدر نرسم، اما نكتب المسجز تبعولنا دغري من الابليكيشن بيكون اهين بكتير واهضم بكتير. بقى مشان هيك بس بعطيها 7 على 10. لو كانت هالاوبشن موجوده كنت اعطيتها 9 على 10. بالسعر اللي هو هون، بالسعر حاعطيها 5 على 10، لانه ب 199 دولار برضه غالية. لا غالية كجادجت، انا كنت حبيت لو كانت شوي ارخص، بس مزبوط انه هيدي بتنشرى مرة ما بتتشرج، ما يعني كرمال جادجت للسيارة عادة 30 40 دولار 50 دولار، انه 199 دولار برضه شوي غالية. هلا تقلكم الصراحة في ايام انا بالسيارة بعجقة السير اما على اوتوستراد كنت دفعت مليون دولار بس تقدر اقطع مساج للي وراي. بس هيدي هول بيصيروا بس ما بيصيروا كتير، بس انه 199 دولار غالي، بس برضه يعني هدية حلوة كتير. جادجت حلو كتير، واذا واحد بيكون عنده اياه على سيارته يعني اكيد بيلفت النظر من كل الناس اللي وراه على الاكيد. وكمان شغله كمان هلا ذكرني فيها مصطفى، انه هو برايه واكيد بايده انه 199 دولار تقدر تبعت مسج لصبيه اما شاب مهضوم وراك بالسياره لإله مش كتير غاليين. بس هو كان قصده صبيه، طب ما يزعل منا مصطفى. لكن خربنا له بيته، بس عم بيقول بس لا مش مزبوط، مش مزبوط شوي ماشي الحال. على كل حال ما تنسوا انه مثل العاده في كتير ناس بيقولوا لي من وين فينا نشتريهم، اما اذا نحن بنبيعهم نحن ما بنبيعهم، نحن بس بلاقي قصص مهضومه وبعرض لكم اياها، بس دائما بحط لكم لينك وين فيكم تشتروه
بالديسكريبشن تبع الفيديو بقى اللينك موجود. مثل العادة خليني اشكركم بس هالمرة مع الكار وينك، نشكركم انكم حضرتوا هالحلقة، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب وشير ولايك للفيديوز وخبروا اصحابكم. ومثل العادة بذكركم انه بتلاقونا على الانستغرام، على الفيسبوك وعلى تويتر. وهلا بقول لكم باي مع مساعدة الكار وينك. ونشوفكم مرة الجاي. اريبيا انبوكسينج، اريبيا انبوكسينج، اريبيا انبوكسينج.